الشيخ سحيلية توفى الله يرحمه. حنا جينا اليوم نعظموا الاجر لولادو والعائلة تاعو والعائلة الرياضيه. شنو نقول لك، محمد صافي تقريبا 6 سنين ولا 7 سنين راهو يعاني من المرض. اليوم الصباح، اليوم 12 تاع الليل توفى. شنو نقول، ندعو له بالصبر والسلوان. surtout نعرفوا بلي سحيليه مدرب، كما يقول لك الشيخ مربي كآب، درب اجيال كبار كما مكسي، كما بوهلا، كما بزاف لاعبين اللي دربهم. واليوم كما يقول لك راحت العملية تاعو. ان شاء الله حنا ندعو له اليوم بالرحمه، surtout العائلة تاعو، ولاده والزوجة تاعو، العائلة الرياضيه. شلف كما يقول لك خسرت مدرب كبير، وكما يقول لك التاريخ تاعو هو اللي يهضر، اللي ما رانا نشوفوا الناس كيف. الشيخ محمد سحيلية أسطورة في الرياضة في مدينة شلف. كان أستاذ تاعي في الثانوية، في ثانوية سلام، وين كنت نلعب في الفريق تاع ثانوية سلام، وكان هو المدرب تاعنا. ومن بعد زدنا تعرفنا مليح بزاف في l'ASO شلف، وين خدمنا مع بعض، خدمنا بزاف مع بعض. والشيخ سحيلية قريب ليا بزاف، قريب ليا بزاف، عندنا بزاف. هذا الشيخ سحيلية او بوينه وكلش، طاقة مسكين شاكاين و نقولوا له دوك، الله يجعل ربي يرحمه ويوسع عليه وربي يثبته ان شاء الله. ما نجيبش نقول لكم، الله راجعون، الله يرحمه ويوسع عليه، الله يثبت. اولا كل شيء نترحم على ابينا والشيخ تاعنا والمربي تاعنا والاب تاعنا. والله بكل صراحة نعجز على الكلمات، نعجز لانه انا شخصيا عندي علاقة معه اكثر من ولاده. نتمنى له ان شاء الله الرحمه، ونتمنى له ان شاء الله يكون من اهل الجنه، وان شاء الله الصبر والسلوان للاهل تاع الشيخ سحيليه وحتى اولاده ان شاء الله. ونشكر الحضور على هذا الناس هذو المشيعين اللي جاوا من كل القطر الجزائري. انا بالنسبة لي خويا على خويا، انا بويو كي كان حي يقولوا انا ما عنديش ذراري، عندي طفل وطفله، هذا اخوك الزوج. من ذاك الوقت ناكلوا في رحبه، نرقدوا في رحبه، في التدريبات في رحبه، يعني ما نجمش نعبر لكم. انا اليوم انا واحد من ذراعي راح، انا اليوم انا واحد من ذراعي راح ما. بارك الله. اولا وقبل كل شيء نسال الله تعالى له استغفر الله ان يغفر له ويرحمه ويسكنه فسيح جناته ان شاء الله. امين. ان شاء الله. شنو نقولوا على الشيخ؟ قامه من قامات الرياضة في شيخ. بدون شك. جزاك الله. ان شاء الله الله يصبر العائلة تاعو. امين. الشيخ الصبر والسلوان ان شاء الله. امين. انا لله وانا اليه راجعون. ابونا هذا ندعو له بالرحمة ان شاء الله، الرحمة والمغفره. ربي ان شاء الله يوسع له في قبره ان شاء الله وينوره ان شاء الله، وربي ان شاء الله نسال له الفردوس الاعلى من الجنة ان شاء الله، وربي ما يحرمناش الاجر تاعو، وربي يبلغنا مبتغانا ويرزق اهله الصبر والسلوان ان شاء الله. الشيخ ربي يرحمه، واب بوينا كاع، اب كل بوي الجميع كاع الاصنام، الحمد لله كاع يشهدوا له كاع يبوه، الحمد لله، وربي يرحمه وبارك الله فيكم، ربي يعافيكم، بارك الله فيكم، ربي يعافيكم. بارك الله فيك.